تحلية بذوق الشوكولا blanc et noir، بكريمه خفيفة باردة ومنعشه وسهلة، توجد بالخف وتوالم مع السهرة تاع رمضان. تبعوا معايا la recette. نبدا بالطبقه الاولى، درت فيها des madeleines au chocolat، رحيتهم حتى ولاو هكذا، نخليهم على جهة ونجوزو la crème pâtissière. في كاسرونه ندير لتر حليب، نص كاس سكر، مغرفه كبيرة فرينه وزوج مغارف كبار مايزينا، زوج باكيات تاع la vanille ولا زوج مغارف صغار، وصفار حبه بيض. نخلط كلش على نار متوسطه بلا ما نحبس من التحريك حتى تتقال، وغير تبدا تغلي نحيها، نقسمها على زوج ونزيد la crème pâtissière الاولى la pâte à glacer noire المرجان، ونزيد 4 les morceaux، والثانية نزيد لها la pâte à glacer blanche ونزيد ثاني 4 قطع. نخليهم يذوبوا مع السخانه تاع la crème، ومن بعد نحرك حتى اللون تاعها يتبدل ويولي homogène. نخليهم يبردوا شوية قسمه يتقالوا وما يتخلطوش كي نحطهم في les verrines. نحط une couche تاع la crème بذوق chocolat blanc، خلوها تبرد شوية لو كان راهي سخونة باش الطبقات ما يتخلطوش ما بيناتهم. نحط من الفوق une couche تاع les madeleines، ومن بعد نحط la crème بذوق chocolat noir، ونعاود نحط طبقه تاع les madeleines، ومن الفوق نحط نص من la crème البيضاء ونص من الكريمة بذوق الشوكولا. كي نكمل نحطهم يبردوا ويشدوا روحهم في الثلاجة، وفي la fin زينوهم كيما تحبوا وبالصحه والعافية. مع المرجان ديما فرحان.